شنو اغرب اسم مر عليك؟ والله جوارين اسمه عبيس. عبيس، شنو معناه؟ والله ما هو غير عباس. أي مسوي يعني عبيس. نعم. والله اسماء هوايه، فمن ضمنها اسم جدي اني اسمه صفر، فهذا اني احس انه اسم غريب. نفس. نفس؟ نفس. شنو معناه؟ يعني نفس هذا اللي تشتغل. نفس اللي تشتمه. نعم، هذا اغرب شيء مر عليك. اذا من ناحيه البنيه رولا، اسم رولا. رولا شنو معناه؟ معنى صدق ما اعرف معناه. صديقي جدة اسمه أرز. صوفيا. اغرب اسم مر علي مثلا خليلية، اسم غريب. طب اسم؟ فخرية. نعم. فخرية، بنية اسم فخرية. فخرية. يمكن اسمي رغدان. صديقي اسمه مرجان، أول مرة أشوفه. مرجان. إيه. شلوب. جلوب. اسم صديقتي منار. اسم منار مألوف. وانتم اصدقائي شنو اغرب اسم مر عليكم؟ اكتبوا لنا بالتعليقات وشكرا لكم.